صباح النور عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير ان شاء الله، تكونوا بالف خير وسلامه. اول حاجة مرحبا بكم عندي في القناة ديالي، ومرحبا بكم عندي، ومرحبا بكم دائما كما كنرحب بكم دائما في الطاولة ديالي البسيطة والمتواضعه، يعني غداء بسيط كما كنقول لكم دائما. انا دائما كنجيب لكم البساطة البساطة البساطة. وما شاء الله عرفتي طبق هائل، كنتمنى ان شاء الله تجربوه. ولا عجبكم هاد الغديوه، عجبتكم هاد الوصفة عجبتكم، ما تنساوش الاشتراك باش يوصلكم اي جديد، وكذلك ما تنساوش الزر تباركوا على الجرس، وان شاء الله والتعليق. اول حاجة التعليق، شي تعليق يكون زوين بحالكم، شي تعليق يكون غزال بحالكم، زعما يكون زوين، باش نتوما اللي كتحفزوني باش ندير لكم دائما الجديد. وهذا الطبق ديال لحم الراس ديال البقري بالحامض والزيتون، يا سلام، اول مرة غادي تسمعوه في اليوتيوب. ما كاين اللي قلت له ما كتيقش ان راه زوين غزال ما شاء الله. عرفتي بالبنه، عرفتي واحد المذاق ما تصوروش. واخا نوصف لكم الا ما جربتوهش ما غاديش تعرفوا هادشي اللي كنقول لكم واش صح ولا كذوب. والله الا قسما بالله الا كيجي كيحمق. كنتمنى ان شاء الله تجربوه، واذا جربتوه كتبوا لي في التعليق، وما تنساوش التعليق وتكتبوا لي انكم جربتوا هاد الوصفة. يا سلام يا سلام يا سلام والله. وراه خصها بشوية زويتنات، الشليضه ديال البطاطا يعني والرمان، وتبارك الله غدا بسيط. يلا على بركة الله. انا الاول ديالو نسيت ما درتولكمش، انا ما عرفتش علاش ديما كنسى الاول، ما فهمتش علاش ديما كنساه، ما كنصوروش. هذه ديال اللحم الراس، هنايا راه تقريبا كيلو الا ربع ديال اللحم الراس، دايرة له سميتو بصله، مطيشه، الربيع، الثومه، العطريه كما كتعرفوا العطريه سكينجبير، والبزار، وشوية تحميره، وشوية ديال الخرقوم ولا الزعفران، لا ديك الناس الملون اصطناعي، والملحه على حسب الاستطاعة، كل واحد على حسب القدر ديالو اللي كيدير الملحة. ونديرو هذيك الساعة تقلى، وغادي تزيدوا زيت العود، من داك تنساو زيت العود درتها حتى هي، كتقليوها مزيان، تخليوه يتقلى مزيان. ومن بعد ان شاء الله عرفتي شنو نقول لكم، كيجي طبق هائل. ها جربوه صدقوني راكم ما غاديش تندموا. غادي نخليها تغلي، من بعد ما تغلي غنزيد فيها، درت المهم راني سديت عليها المرة الاولى، سديت عليها طابت، عادو ديك الساعة من بعد زدت شوية ديال الماء وزدت شوية ديال الحامض مصير، وغادي نزيد الفلفله الحارة، ضروري الفلفله الحارة، وغادي نسد عليها مرة اخرى عاود ونخليها طيب. صافي غنخليها طيب. غادي زدتها شي ربع ساعة هذيك الساعة. المرة الاولى درت لها شي ساعة الا ربع، لان اللحم الراس ضروري خصو شوية ديال الطياب، ولكن هذا سبحان الله العظيم طاب دغيا، كاين ما طولش بزاف، يعني ما خداش وقت بزاف. دابا غادي نزيدها واحد الربع ساعة ونطفي عليه. صافي هانتوما شفتوا اني درت الزيتون، واللي قلت له ما تيخش، ولكن صدقوني ما نكذبش عليكم، اول مرة كنجربها وصدقات زوينة، قلت علاش ما نشاركهاش معكم. دابا غنخليه يغلي شوية، ياخذ النسمه ديال العطريه ديال المرقه. دابا صافي غادي نحط نكب، وفي حقها ساهل دغيا كنوجد، ما شدش الوقت بزاف. شي كي داير تبارك الله، هذا كيعجبني انا، هذا اللي كيعجبني داير بحال انا كنقولوا بحال الصابون، يعني كيتلب دغيا كيت. المهم ما عرفتش كي غادي نقول لكم، ولكن الا كنتو كتشريوه وتالي نتوما تعرفوني علاش كنهضر. وزعما هاد اللحم الراس راه بحق حنا صحاب ديالي راه ممنوع علينا، كيطلع لنا الكرياتينين، ولكن شكون معاه ما تهضر. انا دخلت فيه طول وعرض كذب الله حرام. ما الحار دائما، الحار دائما مرافقاني. وقلت لكم هذا الحامض مصير، والله العظيم الا جا هائل، عرفتي عطاها واحد النسمه سبحان الله العظيم، واحد المذاق زوين. وجات الماكلة معلكه زويونه زعما ما شاء الله، جات تحمق. الطبق النهائي صافي هو وجد، هانتوما شفتوا الحطه ديالو كي دايرة، بسم الله ما شاء الله. مرحبا بكم عندي، وكنتمنى ان شاء الله كل محمد تسمح لي وحقكم في الجنة ان شاء الله. واللي تشهى شي حاجة كما كنقول لكم دائما مرحبا على الراس والعين. ورافقته بهاد الشضيضه ديال البطاطا، بطاطا هاد البطاطا هادي فين تقدر لكم تزيدوا فيها الطون والبيض مسلوق، كتجي واعرة. انا ما خصنيش ناكلها بهاد الطريقة هادي، درتها بالبصله ومطيشه. انا درتها لكم حتى لكم في اليوتيوب. والرمان مصيب محيد له الجلفه ديالو، يعني الانسان اللي بغى يعصرو يعصرو، اللي بغى ياكلو بحال هكذا تقدر تاكلو بحال هكذا. وزويتنات، طبق بسيط يعني ما غير مكلف، كلشي رخيص وكلشي موجود زعما الحمد لله، فكلشي موجود الحمد لله. وكنتمنى ان شاء الله يعجبكم هذا الفيديو، ومرحبا بكم كما كنقول لكم دائما مرحبا بكم. وكذلك ما تنساوليش البصمة يا حبايبي، ما تنساوهاليش. وان شاء الله الفيديو الجاي ندير لكم عاود شي وصفه عاود جديدة ان شاء الله، وتكون في متناول الجميع، ويا ربي نكون خفيفة على قلوبكم ما نكونش ثقيلة. يلا مع السلامة، باي باي.